خدمت سمانه كاملة واليوم الجمعة. هي صح الجمعة ماهيش تاع راحة بالنسبة لوحده خدامه، بصح ريحه الدار هي اللي تخلينا نريحو moralement، تحسي بواحد الراحة نفسية، خاصة تكوني في وسط وليداتك مقابله دويرتك. ريحه الدار وريحه بنياتي عندي في الدنيا وما فيها. وريحه العجينة كما راكم تشوفوا، لهنا راني ندير في خبيزات تاع مطلوع. كما يقولوا ناس بكري، اللي تعب في جمعته يتهنى في سبتو. نخليو الشغل كامل تاع برا ننساوه. ما نكذبش عليكم، انا الوقت اللي ندخل فيه من الباب c'est bon، ننسى كلش، نفكر نخمم برك في بنياتي حنوناتي كي يجوا يجروا ليا. قلت لكم نخلو الشغل تاع برا وحده ونبداو نخدمو في ادفى مكان في العالم اللي هو كنف العائلة، يعني تكوني في وسط وليداتك. كما راكم تشوفوا لهنايا، درت الحليب دافي، درت خمارة تاع عجين. بالنسبة للعبار كل وحده والعائلة تاعها، وزدت لهم كاس متوسط، كاس تاع سميد متوسط، مغرف تاع سكر، وخليتهم يتفاعلوا. كي خمرت لي هذيك l'appareil الاولانية، كي خمرت بديت نضيف في الفرينة، نضيف ونخبط كي شغل راني ندخل فيها في الهواء كما راكم تشوفوا. بكري زمان كانت الطفلة كي تبدا تتعلم في العجين، اول حاجة يعلموها لها، احنا اما الله يرحمها ويوسع عليها، اول حاجة كانت تقولها لي: حافظي على الجفنه تاعك تكون نقية. يعني الحواشي هذوك، شوفوا انا كيف راني مخليتهم مرمدين، كانوا ما يتقبلوش هذيك الفكرة. الحق تاع ربي، ناس بكري خلاونا غير الزينة. الناس بكري من راحوا وخلاونا معاني، خلاونا حكم، خلاونا امثال، خلاونا بزاف صوالح. كما راكم تشوفوني نضيف الفرينة غير بالعقل، بشوية بشويه. هي العجينة بتصلح لك لازم تخليها شوية تكون تتلاصق في اليد هكذا. كما هاني هذا وين تفكرت ونقيت الحراف تاع الجفنه تاعي، bassine ما عنديش جفنه. نلموها مليح، نخبطوها ما بين بيدينا، ندخلو فيها شوية تاع هوا. هذه كانت ليلة الخميس. ليلة الخميس، ما نكذبش عليكم، الوقت اللي دخلت فيه بنتي الوسطانيه قالت لي: ماما راني حابة المطلوع بالفرماج. يموتوا على حاجة يسموها مطلوع بالفرماج. ما نكذبش عليكم، بعد ما طلبتها مني بنتي قلت ما عليا غير نلبي لها واش راهي باغية. لان كانت العجينة تاعي خمرت، اني نكسر لها في الخمور المرة الاولانية. شوفوا ما نديغازيوهاش كامل، خلو فيها شوية. يعني انا شوف كيف راني ندير، راني نحكم في الجهة التحتانيه تاع العجينة ونديرها للفوق كما راكم تشوفوا، نكسر لها الخمور تاعها. نخلوها ترتاح كما قلنا، نخلوها ترتاح للمرة الثانية. كسرنا لها الخمور، نخلوها تطلع، ومن بعد كي تطلع زيدي لها الزرارع اللي عندك، سانوج، بسباس. كما انا ندير بزاف السانوج والبسباس مع بعض، ونقرصوها وطيبيها بصحتك. هاي اللي كان لهنا قلت لكم ضفت لها سانوج وزريعة البسباس، نقرصها، ندير شوية تاع الزيت في يدي هكذاك. même هذه المرة نحاولوا ما نخرجولهاش les gaz تاعها كامل تاع الخمور. نقرصوها، نحطوها في حاجة تكون ذرذرنا عليها شوية فرينه. هكذا جاوني زوج خبيزات شوية ملاح والثالثة صغيرة عليهم شوية. نغطوهم ونخلوهم يخمروا.